الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. نحمد الله عز وجل على أنه نور قلوب المؤمنين بألوان القرآن وأظهر دين الإسلام على جميع الأديان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأئمة دينه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس، إلى آخر الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن واستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في 10 من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن أي في يوم المحشر: اقرأ وارتقي، اقرأ وارتقي، ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها، أو كما قال عليه
الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن شافع مشفع وماحل مصدق، من جعله إماما قاده إلى الجنة، ومن جعله خلفه ساقه إلى النار، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى قرأ طه وياسين قبل أن يخلق السماوات والأرض ب1000 عام، فلما سمعت الملائكة قالت: طوبى لأمتي ينزل هذا عليها، وطوبى لأجواف تحمل هذا، وطوبى لألسنة تتكلم هذا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من القرآن فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقد ذكر علي القاري رحمه الله تعالى في شرح المقدمة الجزرية حديثا، قال عليه الصلاة والسلام: ورب قارئ للقرآن والقرآن يلعنه، ورب قارئ للقرآن والقرآن يلعنه، أي إذا أخل بمبانيه أو بمعانيه أو بالعمل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وفي رواية أخرى: خيركم من قرأ القرآن وأقرأه. فيا أيها الإخوان، فطوبى لمن يشتغل بالقرآن تعليما وتعلما وقراءة وعملا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور نفوسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأئمة دينه، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال تعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. وقال تعالى: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم
الصابرين ونبلو أخباركم. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما يتداعى الآكلة إلى قصعتها. قالوا: ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثيرون ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم وليخلفن الله في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا وكراهية الموت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا رأس كل خطيئة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. وصل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام. وصلى الله عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين المهديين، خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مظهر العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين سيدينا حسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المكرمين بين الناس سيدينا حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة والمهاجرين والأنصار والتابعين الأبرار الأخيار إلى يوم القرار رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم في شان أصحابه: الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب للدعوات. اللهم أيد الإسلام والمسلمين بالإمام العادل والخير والطاعات في العالم كله. اللهم أيد الإسلام والمسلمين بالإمام العادل والخير والطاعة في العالم كله. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وخاصة في ديارنا هذا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وخاصة في ديارنا هذا كما نصرت في يوم البدر. اللهم اجعل كفرة
اللهم اجعل كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم لعن الكفرة، اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك. اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم